السلام عليكم. وعليكم السلام. اسم بالخير؟ محمد احمد. عاشت الاسامي ابو جاسم. ابو جاسم، حركة او تصرف او شيء تسوي لي البنية تبين انه انت معجب بيها؟ والله الصراحة انا رجال متزوج وما عنده هاي الشيء، لا حب ولا مزج. انا اول ما تعرفت عليه هي تحش، اول نظرتي هي جذبتني الحشيش مالتها، يعني مو لا حب ولا ما اعرف شنو، لان احنا بعرب، يعني كنا قبل بكركوك بعرب، لا حب لا تطور لا شيء. شلون بديت بالموضوع انت؟ شفتها لازم المنجل مالتها ومكسور المنجل. قالت اريد لي لحام شي لحمه، اخذت المنجل من عندها وصارت العلاقة بيناتنا. قلت قبل هذا تو شنو صار؟ صعد على المطيق. شلون صارت النوم؟ شلون نزلت النوم؟ اي نزلت لها من المطيق. اول ما نزلت من المطي هي انعجبت بي الصراحة. حتى شنو؟ عجبت المطي وبيك؟ لا بالمطوبيه اثنيناتنا.